يا قلبي بعد من وكف عنهم، وعلى وقتك وصحتك لا تفضلهم، وخاف يحسسونك رادوا يروحون، فك الباب بيدك لا تعطلهم، وكاف تضم عليهم خاف ينقهرون، وكل شي يصير منهم لازم تقلهم، بالمال خلق بس انتو كنتوا الصوج، وعرفهم السوى ولا تجاملهم، زعلك غالي يا قلبي، يا قلبي زعلك غالي، لا ترضى بانصاف اعذار، ومو سلع المشاعر لا ترخص لهم، مو سلع المشاعر لا ترخص لهم، تعلم على الصلاة بأي مرن ينداس، ولا تهتم بعد بيهم تجاهلهم، ولا تشتاق خلهم هم يشتاقون، ولا تشتاق كابر لا تبين لهم، وعامل بالمثل وداك وين الطيب، يرخصوك وحضرتك تجدل لهم. سألوا اسألوا انسى إذا ينسون، ومثل ما عاملوك انه عاملوا.